الضغط اولا ما كاين على حتى واحد فينا، وخصوصا حنايا ما خصناش نضغطوا على ريوسنا، وان شاء الله المقابلة تكون ان شاء الله بالصالح ديالنا ان شاء الله، وحنا اللي غادي نكونوا مزيان ان شاء الله باذن الله غدا. تايقين في الدراري وتايقين في بعضياتنا، و les coachs راه داكشي اللي كيقولوا لنا كندخلوا لل terrain كنطبقوه، وداك ملي كنطبقوا داكشي راه كيكون الماتش لينا حنايا وكنكونوا حنا المزيانين في الماتش. وان شاء الله حتى غدا كذلك كنديروا بحال الماتش اللي فات، نديروا داكشي اللي كيقولوا لنا les coachs وغادي نكونوا مزيان ان شاء الله. اول حاجه، الحمد لله حنا من بعد تاهل، الاجواء كدوز رائعة مع في المجموعه، وان شاء الله حنا درنا les vidéos بالنسبة للخصم ديالنا، شفنا points forts ديالهم، points faibles ديالهم، وان شاء الله غادي يكون ماتش قاصح حيت l'adversaire مزيان، فرقه مزيانه فايت واجهناها، وحنا كان دابا كنستعدوا مزيان، ان شاء الله غدا نديرو un très beau match. انا كنشكر بزاف الجماهير المغربية اللي كتساندنا ديما وديما حاضره معنا فيما مشينا، وانا كنبغي نشكرهم بزاف على السند ديالهم لينا، حتى هو حافز لينا فاش كنشوفوا الجماهير المغربية ديما تابعانا، وانا كنشكرهم.